السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي. إن شاء الله معاكم في الفيديو هنراجع مع بعض القصة بتاعتنا المكررة على منهج Family and Friends لجريد 5. جريس دارلينج. القصة بتاعتنا يعني قبل ما نبدأ في الأسئلة، عايزكم يعني نتعود أي حاجة فيها نوفلز أو ستوري قصة لازم نكون عارف البلوت، الملخص بتاع القصة أو الموضوع بتاع القصة، وابدا اكون فاهم اقرا السؤال كويس قوي مره واتنين وتلاته وافهم السؤال عايز ايه. لو انا فاهم القصه واحداثها باللغه العربيه، فاهمها كويس، فاهم احداثها ايه، هقدر اجاوب على السؤال. طريقه تقليديه لحفظ القصه، يعني كل انت تحفظ سؤال باجابه سؤال باجابه، دي حاجه مش كويسه. يعني انت هتنسى بعد ما تحفظ السؤال، ممكن تنساه في الامتحان. لكن لو انت حضرتك فاهم احداث القصه ايه وفهمت السؤال عايز ايه، هتقدر من خلال فهمك ليه بالعربي، انت فاهم اصلا القصه بتقول ايه واحداثها ايه، هتقدر تجاوب صح جمله من فاعل وفعل ومفعول. اوكي، يلا let's start. First question. When did the Forfarshire start its journey؟ يعني ايه السؤال دوت يا مستر؟ متى الفورفارشاير starts its journey؟ بدأت رحلتها امتى الفورفارشاير؟ هنكتب on the afternoon of 6 September، يعني في السادس من سبتمبر. لو انا يا مستر مش عايز اكتب on the afternoon، اكتب 6 سبتمبر 1836. اوكي، نكتب كده 6 تي اتش سبتمبر 1836. طب يا مستر لو انا نسيت 1836 مفيش مشكله، لو كتبت 6 سبتمبر. اوكي. question number 2. who was Daniel Donovan؟ يعني هو يعني من، was يعني كان، دانيال دونوفان. مين هو دانيال دونوفان؟ هنقول he was a passenger on the Forfarshire. طب يا مستر مش عارف اكتب كلمة Forfarshire، خلاص اكتب he was a passenger on the ship. اوكي. question number 3. how old was Daniel Donovan؟ how old يعني كم كان عمره؟ هنقول he was 30 years old. اوكي. Where did Daniel stand؟ يعني أين دانيال كان واقفا؟ هنقول he stand stood. في الماضي بقى هنشطب did ونقول دانيال stood on the deck، كان واقفا على ظهر السفينة أو سطح السفينة. أوكي. question number 5. Why was it difficult to stand on the deck؟ بيقول لي لماذا كان من الصعب الوقوف على سطح السفينة؟ هنقول لأن الرياح كانت شديدة. هنقول because the wind was too strong، الرياح كانت قوية جدا. number 6. who was Mr. Rob؟ مين كان مستر روب دوت؟ مستر روب was a passenger، كان مسافرا beside دانيال دونوفان. أو ممكن نقول he was a passenger، مسافر on the Forfarshire، أو or he was a passenger on the ship. Okay. question number 7. where did the black smoke come from؟ يعني بيقول لي where يعني أين، الدخان الأسود كان طالع من إيه؟ هنقول it was coming from the funnel، يعني المدخنة أو الفنارة. question number 8. why did the boy start to cry؟ يعني ليه الولد بدأ يبكي؟ هنقول the boy started to cry because، على طول نقول الإجابة، مش لازم نقول the boy started to cry عشان هو واقع على ظهر السفينة. he fell over on the deck. هنقول هي تاني he fell over on the deck. question number 9. how did Daniel save the boy؟ how did Daniel save the boy؟ يعني دانيال أنقذ الولد إزاي؟ كيف أنقذ الولد؟ بالعربي هو مسكه من الجاكيت، من البلطو بتاعه، وشاله كده وحمله ووداه لمامته. هنقول he caught the boy، the boys ونحط لها apostrophe s caught، then carried him to his mother. okay. then carried him to his mother. where السؤال اللي بعد كده number 10. where did Daniel sit؟ بيقول لي أين دانيال جلس؟ جلس فين دانيال؟ خلي بالك في فرق بين كلمة ستاند كان واقف وكلمة ست قعد. هنشطب طبعا وير ونشطب ديد ونقول دانيال سات
أو على طول نقول إجابتي على طول beside the woman، يعني بجوار السيدة اللي كان اسمها إيه؟ ماري داوسون. أوكي. طيب question number question number 11. Where was Mary's Dawson husband؟ يعني أين كان زوج ماري داوسون؟ زوجها كان فين؟ طبعا احنا عارفين ان هي كانت مسافرة له فين؟ في اسكتلندا. هنقول he was in Scotland. He was in Scotland. Question number 13. Question number 12. What were the sailor trying to do؟ يعني البحارة كانوا بيعملوا ايه؟ بيحاولوا يعملوا ايه؟ هو طبعا لما راح دانيال دولوفان وبعت له الكابتن بتاع السفينة مع المهندس، فقال له طبعا لازم احنا نرجع لليابس تو ذا مينلاند عشان نصلح الايه السفينة، ما ينفعش ان احنا نكمل في الابحار. فطبعا رفض وبعت اللي هم السيلورز البحارة عشان يحطوا ايه سيل اللي هو شراع. اوكي. question number 13. how was the sea؟ يعني ايه how was the sea؟ يعني كيف كان البحر؟ البحر كان عامل ازاي؟ هنقول the sea was rough. how was the sea؟ the sea was rough with big waves. البحر كان هائجا. البحر كان ايه؟ هائجا. question number 14. what was the weather like؟ يعني what was the weather like؟ كيف كانت حالة الطقس؟ الجو كان عامل ايه؟ طبعا الجو كان عندي كان فيه رياح. طب انا قلت مستر الجو كان عاصفا، هنقول it was stormy. إجابة صحيحة. طب لو قلت يا مستر it was windy and it was getting worse. yeah it's true answer. okay. question number 15. what happened to the ship's engines؟ ماذا حدث إلى محركات السفينة؟ حصل ليه محركات السفينة؟ طبعا المحركات بتاعت السفينة عملت صوت توقفت. هنقول they stopped. they what؟ they stopped. إجابة مختصرة وصحيحة، توقفت المحركات. أوكي. question number 16. why did the paddle wheel stop moving؟ ليه البادل ويل توقفت عن الحركة؟ توقفت ليه عن أن تتحرك عن الدوران؟ عشان المحركات تعطلت. because لأن the engines had broken down. وكلمة broke down معناها يتعطل، مش ينكسر، لا يتعطل. اوكي. اوكي. question number 17. why did Daniel know؟ why بقول ليه، طبعا ما بترجمش انا did. ليه دانيال know about engines؟ ليه كان بيعرف عن المحركات؟ ليه؟ طبعا الناس هتقول لي يا مستر عشان هو كان مهندس. إجابة صحيحة because he was an engineer. question number 18. why did Mrs. Dawson thank Daniel؟ ليه Mrs. Dawson thank Daniel؟ ليه شكرت دانيال؟ طبيعي عشان يا مستر هو أنقذ ابنها، لأن الموجة أو الأمواج كانت هتاخده take the boy away. أوكي. اوكي. هنقول because he saved her son، لأنه أنقذ ابنه. question number 19. where was the Forfarshire traveling from؟ أين كانت السفينة مسافرة من؟ كانت مسافرة من السفينة. هنقول السفينة the Forfarshire was traveling from Hull in England. كانت مسافرة من هول، وهول دي كانت في انجلترا، وكانت طبعا مسافرة تو داندي in اسكتلند. What did Daniel question number 20. What did Daniel see above the funnel؟ دانيال شاف ايه فوق الفانل اللي هو المدخنة؟ شاف ايه؟ شاف دخان. هشوف ايه يعني؟ he saw a smoke. he saw smoke. اوكي. هو رأى دخان. اوكي. question number 21. why did Mrs. Dawson scream؟ ليه Mrs. Dawson صرخت؟ ليه صرخت؟ قالت my son Simon وزعقت كده because her son fell over on the deck and waves waves were going to take the boy away. Okay. question number 22. what is the title of the story؟
عنوان القصة يا مستر، عنوان القصة عنوان القصة Grace Darling. Yeah. Is it a true story? Question number 23. هل هي قصة حقيقية؟ Yes, it's a true story, or yes, it is. ده بالنسبة لشابتر 1. تعالوا نشوف بقى الأسئلة الكومبليت اللي في شابتر 1. الأسئلة دي عبارة عن إيه؟ أسئلة بيقول لي number 1. The Forfarshire started its journey on. الفورفارشاير بدأت رحلتها في هنا on عايز تاريخ. عايز إيه؟ عايز تاريخ. هنقول on إيه؟ on إيه؟ لو قلت on 6 سبتمبر إجابة صحيحة. لو قلت on the afternoon of 6 سبتمبر برضو إجابة صحيحة. Number 2. The Forfarshire started its journey from. بدأت رحلتها من Hull to Dundee in Scotland. Okay. From Hull to Dundee. Hull طبعا in England to Dundee in Scotland. Yeah. Number 3. Daniel Donovan was a passenger. كان مسافرا on a on the ship or on the Forfarshire. Number 4. Daniel was about. يعني ايه Daniel was about؟ يعني دانيال كان حوالي، هنا يقصد بها السن. Daniel was about 30 years old. Number 5. Daniel stood on. وقف على the deck of the ship. Number 6. Mr. Rob was a passenger beside. كان مسافرا بجوار مين؟ بجوار دانيال دونوفان. Okay. Number 7. The black smoke came from. الدخان الأسود كان يخرج من، طبعا from the ships. مش عارف اكتب فورفارشاير، هنكتب from the ships apostrophe s كده funnel اللي هو مدخنة السفينة. اوكي. question number 8. دانيال دونوفان was كان. يا جماعة لما يجيب لي was لو جاب لي طبعا هقول ممكن اقول a young man رجل شاب، او ممكن اقول a passenger on the plane. طب لو جاب لي يا مستر لازم اقول engineer عشان دي بدأ بحرف متحرك. اوكي. number 9. the boy started to cry because. الواد بدأ يبكي. لا، بدأ يبكي ليه يا مستر؟ طب ما سيدي احنا مجاوبينها قدام. ماشي، هو بيجيب لي القصة على شكل WH question او اللي هي open ended question and complete question، أسئلة أكمل. فالأحداث كلها مترابطة ببعضها. ممكن يجيب لي سؤال على شكل اختيارات على شكل أكمل، وممكن يجيب لي نفس السؤال على شكل إيه؟ على شكل WH question. أوكي. Number 9. The boy started to cry because he fell over on the deck. Okay. Number 10. Daniel called the boy's coat, then مسك الورد من البلطو بتاعه، وبعد كده عمل ايه؟ وداه لمامته. carried him quickly back to his mother. Number 12. Daniel sat beside. دانيال جلس بجوار مين؟ بجوار الست، سيدة اللي هي ماري داوسون. هنكتب الإجابة طبعا the woman. Number 13. ماري داوسون's husband was in. كان في ايه؟ اسكتلند. Number 14. Some sailors were trying to put a small sail but. ولكن ايه اللي حصل بقى؟ The wind blew it out of their hands. Or the wind blew it away. يعني الرياح سحبته بعيدا. اوكي. Number 15 بيقول لي it was difficult to stand on the deck because. كان صعب نقف على ظهر السفينة لأن يا شباب، لأن the wind الرياح was too strong. okay. Number 16. The Forfarshire was a big comfortable. الفورفارشاير كانت big comfortable حاجة مريحة ضخمة. ايه عبارة عن ايه؟ هي steam ship سفينة بخارية. Number 17. دانيال دونوفان was لسه قايلها دلوقتي فوق. was كان ايه؟ لما الاقي قدامي اختيارين، ممكن اقول يا مستر young man رجل شاب or a passenger on the plane. Number 18. Mr. Rob was a tall dark man with a black coat. كان لابس رجل طويل كده وشاح باللون، وكان لابس بالطو اسود. Number 19. The Forfarshire was traveling from Hull to.
داندي إن كان مسافرة من هول في إنجلترا إلى داندي إن اسكتلاند في أقصى الشمال. Number 20 the sea was rough with a big gray هنكتب طبعا waves يا مستر. Number 21 the weather was getting worse and يعني the weather was getting worse يعني الرياح كانت الطقس كان يزداد سوءا and rainy or and stormy. Okay, after that 22 black smoke came out. Black smoke came out of the firefighter's funnel. The ship's engines made strong noises. Then محركات السفينة مستر عملت أصوات ثم إيه اللي حصل فيها؟ ثم توقفت. ثم إيه؟ توقفت. أوكي. Number 24 The big paddle wheel stopped moving. البيج بادل ويل اللي هي العجلة بتاعت السفينة توقفت because the knot had broken down. ايه اللي تعطل يا جماعة؟ ما احنا قلنا broke down يعني break down في المصدر معناها يتعطل لأن المحركات the engines had broken down. Daniel knew about engines because he was an engineer. Number 26 Daniel Mrs. Dawson screamed because her son صرخت ليه؟ لأن ابنها وقع على ظهر السفينة على سطح السفينة. نقول her son fell over on the deck. Number 27 Mrs. Dawson thanked Daniel because her son because ايه؟ شكرته لأن هو ايه؟ ابنها. طبعا سامع حد بيقول لي saved. برافو عليك يا أدهم، ممتاز يا ابني. طيب chapter number 2 chapter 2 نبدأ بالأسئلة ال WH question. Where was the Forfarshire when its engine stopped؟ بيقول لي أين كانت الفورفارشاير عندما توقف المحرك؟ كانت فين بقى الفورفارشاير؟ ها؟ سامع حد بيقول لي؟ ها إجابتك صحيحة، برافو عليه. كانت تبعد 5 كيلو متر عن استي أبس هيد in اسكتلندا. طب يا مستر انا مش فاكر، مش عارف اكتب استي ابس هيد ديت. هنقول it was about 5 kilometers in Scotland او of Scotland. هنقول it was 5 kilometers east of استي ابس in Scotland. مش ما افتكرتش استي ابس ديت، خلاص اكتب it was about 5 kilometers of east of Scotland. Number 2 where was the lighthouse؟ كان فين؟ يعني where was the lighthouse يا مستر؟ يعني أين كانت المنارة؟ المنارة يا جماعة كانت on the Longstone Island على جزيرة أو الجزر الصخرية الممتدة. Number 3 who was Thompson؟ مين كانت تومسون ديت؟ تومسون was William's darling wife. هنقول she was Williams، نحط لها apostrophe اس كده، wife زوجة ويليام. Where were Grace's brothers؟ كان فين اخواتها؟ اخوات جريس دي كانوا فين؟ هما في الوقت دهوت، في اليوم دوت اللي هما كان فيه المفروض حصلت عاصفة. في اليوم دوت هما نزلوا، كان عندهم حفلة عند حد من قرايبهم في بامبرغ في on the mainland. اوكي يبقى هنقول they were in Bamberg on the mainland. طب مش فاكر يا مستر in Bamberg، نكتب they were on the mainland. اوكي question number 5 why did William Darling go up the lighthouse؟ ليه ويليام دارلينج صعد اللايت هاوس؟ ليه؟ كان طلع يتفرج على منظر البحر يعني ولا ايه؟ لا، كان طالع ليه هدف. كان هيعمل ايه هو؟ طالع ليه فوق to light the big oil lantern. اعلى اللايت هاوس في الغرفه اللي فوق، اللي هي طبعا ما كانش فيها، عارفين زي ما احنا قلنا ما كانش فيها it had no walls only just only a windows، يعني كان فيها شبابيك فقط. فكان طالع to let to طبعا لو قلت المصدر to light the big
oil lantern عشان يولع في فانوس كده او شمعة في النص طلع يولعها. اوكي. to guide ships far out to the sea. اوكي. question number 6. how old was William Darling؟ يعني كم كان عمره؟ he was about 50 years old. how old was Grace؟ جريس كان عندها كم سنة يا جماعة؟ 22 يا مستر years old. اوكي. number 8. how did Grace look like؟ يعني اوصف جريس، كان شكلها ايه جريس؟ هنقول Grace was a young woman، كانت شابة. she wasn't very tall or strong، لم تكن طويلة أو قوية. she had big brown eyes and soft brown hair، كان عيونها بنية وشعر ناعم بني. question number 9. why did Grace and her father have to shout to each other؟ يعني ليه جريس وباباها كانوا مضطرين يزعقوا لبعض؟ يعني هما بينادوا لبعض الفترة دي بقى، الوقت ده اللي كانوا نازلين فيه لما باباها نادى عليها الساعة 2:30، خبط على الباب وقال لها في شغل تيجي تساعديني، فطبعا قالت له يعني just minutes dad، دقايق، ونزلت معاه ان القارب كان المفروض هما يربطوه في المكان بتاعه in the boat room، في حجرة القارب، لان الرياح كانت جاية من اتجاه الشمال، كان ممكن تاخد القارب معاه. اوكي. فنزل طبعا معاه، فقعدت تزعق يا بابا وتنادى عليه، هو كانت لازم تزعق بصوت عالي عشان يسمعها. ليه بقى؟ ليه جريس كانت مضطرة تزعق لباباها؟ عشان because of the noise of the wind and rain، بسبب صوت الأمواج. ما هو برضو بسبب ليه برضو بتزعق؟ عشان يسمعها. يبقى هنقول ايه؟ to hear each other، عشان يسمعوا بعض بسبب علو صوت الايه الأمواج والرياح. question number 10. where did Grace put the big lantern؟ جريس وضعت الفانوس ده فين؟ وضعته في منتصف الحجرة، في منتصف الايه الحجرة. اوكي. question number 11. why wouldn't William do anything if there was a shipwreck؟ ليه ويليام ما كانش هيقدر يعمل اي حاجة لو كان في سفينة يعني فيها خرق في في يعني سفينة مخروقة نصين؟ ليه في اليوم ده ما كانش هيقدر يعمل اي حاجة؟ طبعا لان طبعا الاجابة بتاعتنا هنقول ايه بقى شطار؟ ها مين شاطر يقول لي؟ هنقول because his boys، ان اولاده aren't there or weren't there to help him that night، ما كانوش موجودين معاه عشان يساعدوه في تلك الليلة. question number 2. question number 12. what are the Fern Islands؟ يعني what are the Fern Islands؟ يعني ايه هي الفيرن ايلاندز ديت؟ يعني جزء هنقول it was او or they. هو السؤال بيقول لي what are، هنقول له they are rocky islands، هي جزر صخرية. they are a rocky islands. اوكي. اوكي. question number 13. where are the Fern Islands؟ طب الجزر الفيرن دي يا مستر كانت مكانها فين؟ الجزر دي كانت بتبعد 30 كيلو متر جنوب شرق اللي هو المنطقة بتاعت استي ابس دي، يعني كانت بينها وبين استي ابس حوالي 30 كيلو متر. اوكي 30 كيلو مترز. اوكي. question number 14. what was there on long stone islands؟ ايه اللي كان موجود على الجزر الصخرية او الجزيرة الصخرية الممتدة؟ طبعا يا مستر هنقول there was a big there was a lighthouse. there was what؟ a lighthouse، كان في منارة على الجزر الصخرية. اوكي. question number 15. who were there؟ مين كان هناك على اللايت هاوس في تلك الليلة؟ who was there؟ مين اللي كان هناك؟ طبعا اللي كان موجود هناك هنقول Grace كما her father and her mother. لو انا مش عارف اكتب تومسون او اكتب ويليام دارلينج، هنقول طبعا Grace كما his father باباها and sorry her father and her mother. okay. question number
16. Question number 16. What was there at the top of the lighthouse? What was there؟ ايه اللي كان هناك على قمة المنارة؟ What was there at the top of the lighthouse؟ هنقول there was a big lantern. كان في فانوس موجود هناك في الأوضة اللي فوق اللي احنا قلنا عليها. طيب question number 18. Who was Grace Darling؟ مين كانت جريس دارلينج ديت؟ هنقول احنا قلنا طبعا لسه من شوية. She was a young woman about 22 years old. She wasn't very tall or strong and so on. Question number 19. What was William carrying when he went up the stairs؟ ويليام كان شايل ايه معاه؟ هنقول he was carrying a candle. كان شايل شمعة. اوكي. Question number 20. What was William Darling like؟ يعني اوصف لي ويليام دارلينج. هنقول he was a thin strong man about 50 years old. كان راجل رفيع قوي بس قوي حوالي 50 سنة. بيقول لي where was the room of the lantern؟ أين كانت الغرفة بتاعة الفانوس اللي فيها الفانوس ده؟ كانت at the top of the lighthouse. كانت في أعلى اللايت إيه؟ هاوس. بيقول describe the lantern room. اوصف لي الحجرة بتاعة الإيه؟ اللي فيها الفانوس دوت اللي بيولعوه اللي بيشعلوه عشان يرشد السفن. هنقول it was a small room. كانت حجرة ضيقة. it had no walls. ما كانش فيها جدران. but big windows around all around. يعني الأوضة كلها عبارة عن شبابيك. question number 23. how was the weather like in the lantern room؟ الجو كان عامل ايه؟ كيف كان حال الطقس في الغرفة دي؟ هنقول طبعا صوت الأمواج كان عالي جدا وكان فظيع. هنقول the wind and rain was terrible there. الويند رياح والأمطار كانت فظيعة هناك في and they had to shout to hear each other. وكانوا لازم يزعقوا عشان يسمعوا بعضهم البعض. after that بيقول لي what did Grace and William do in the lantern room؟ كانوا بيعملوا ايه؟ طبعا كانوا او عملوا ايه؟ ماذا فعلوا في الغرفة اللي فيها الفانوس؟ طبعا جريس put oil in the big lantern. حطت الزيت اللي كان معاها في البوتل حطته في الفانوس in the middle of the room. وويليام lit LIT اللي هو اشعل ايه؟ الفانوس. اوكي. بيقول لي what happened when the lantern was burning؟ ايه اللي كان بيحصل او ايه اللي حصل لما الفانوس كان يشتعل يحترق؟ لما الفانوس كان بيحترق البيج سيلفر ميرورز المرايات الموجودة فيه started to move slowly around it. ويليام دارلينج and his father his daughter بنته وقفوا وشافوا الفوفرشار في الوقت دوت بس قبل ما يحصل عملية خرق للايه؟ السفينة. بيقول لي بعد كده how was the night according to William؟ الليلة دي كانت بالنسبة لويليام كان وصفها ايه؟ بيقول كانت من احلى الليالي يعني اللي هو شافها قبل كده. ما كانش فيها no moon no stars nothing but wind and rain and wind while white water ومياه بيضاء. كانت it was لما يتكلم في الماضي it was the blackest of nights out there. ممكن نكتب no moon, no stars, nothing but wind and rain and wind, white water. Okay, wild, white water. Question number 27. Who was Thompson؟ مين تومسون دي؟ طبعا يا جماعة تومسون دي هي ويليامز وايف زوجة ويليام. اوكي. 28. What was Grace's opinion about rowing a boat alone in that wild weather؟ كان رأيها ايه؟ يعني رأيها ايه ان لو في حد محتاج استغاثة ان هي تنزل او باباها ينقذوه في الليلة ديت. كان طبعا رأيها كان واضح وجريء وكانت بنت جريئة جدا لدرجة ان الملكة بتاعت انجلترا في الوقت دوت تحدثت عنها وشكرتها لان هي انقذت. يعني قالت من افضل او من اشجع الايه الشخصيات في الوقت دوت. جريس قالت لباباها ان هو عليه he had to try to save anyone
who was in trouble because it was his job. لأن دي وظيفتك يا بابا، يعني لازم عليك إن أنت try to save anyone who was in trouble because it was his job. Okay. Let's move to complete questions. أسئلة الكمبليت، ودي آخر أسئلة في chapter 2. نبدأها مع بعض إن شاء الله. أول سؤال بيقول لي The Fern Islands، الفيرن Island اللي هو الجزر الصخرية، مالها يا مستر الجزر الصخرية؟ بيقول لي The Fern Island، الجزر الصخرية مالها؟ ها؟ are rocky islands، هي جزر الفيرن دي جزر صخرية، هنقول are rocky islands. اوكي. after that بيقول لي the Forfarshire was traveling north but the، ولكن السفينة was traveling north، يعني كانت تسافر شمالا. but ايه بقى؟ الرياح القوية جعلتها go to south again. but the wind the strong wind made it go south again. الأكمل هنا النقط بعد go هنقول south تاني. there was a note on the long islands. there was a there was a lighthouse. sorry. number 4 Grace Darling was a young woman about نقول 22 years old. number 5 there was a big A at the top of the lighthouse. كان في big A، big في قمة اللايت هاوس كان في لانترن، big lantern، فانوس كبير. number 6 بيقول لي William went up the stairs. William went up the stairs يعني صعد. William went up the stairs carrying، كان شايل معاه، طبعا زي ما احنا كنا قرينا نص، شايل معاه شمعة candle. number 7 بيقول لي the Fern Islands were about، كانت حوالي ايه بقى؟ كانت تبعد 30 كيلو متر زي ما احنا قلنا south east of St. Abshead. اوكي، حوالي 30 كيلو متر. number 8 بيقول لي in the lighthouse there was، كان في من هناك كذا وكذا وكذا، 3 نقط، يبقى في 3 اشخاص اللي هي ويليام كما his wife and his daughter اللي هي جريس. number 9 the lantern room had no، وصف الحجرة يا جماعة لسه قايلين دلوقتي في الأسئلة WH question. the lantern room had no، ما كانش فيها ولا، سامع حد؟ برافو عليك يا يوسف، بيقول لي no walls just big A. برافو عليك يا أدهم، بيقول لي just big windows all around it. number 10 Grace put oil in the big lantern and William not it. William lit it يعني أشعل أو أضاء. number 11 was William's wife، هنقول تومسون. number 12 Grace said that her father had to try to not people to save people. number 13 the Forfarshire was about 5 kilometer east of، كانت على بعد 5 كيلومتر of St. Abshead. اوكي اوكي south east of St. Abshead. number number 14 the lighthouse was on the lighthouse كانت on the ايه؟ on the Longstone Island. اللايت هاوس المنارة كانت على الجزر الصخرية. جريس was ويليامز نقط، طبعا daughter واللي كانت بالنسبة له هي بنته. ويليام دارلينج was about 22. Grace was a young woman. She wasn't tall or strong. Grace had not eyes and not hair, brown eyes and brown hair. Grace put the big lantern in the middle of the room. William wouldn't do anything if there was a shipwreck because لأن his boys or his sons were on the mainland at that night. Okay. This is all for chapter 1 and 2 for Grace Darling. I hope you understood what I said. See you in a next video إن شاء الله. أتمنى لكم التوفيق أعزائي الطلاب. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.